الوغ من بعد ما شفنا في الفيديو اللي كان قبل لي تيب ولا لي كلاسمون ديال لي زالوجينير دالكيل، وشفنا لا سانتيز ديالهم وشفنا لا رياكتيفيتي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الرياكسيون ديال لي زالوجينير دالكيل، الرياكسيون اللي كيداروا على هاد لي زالوجينير دالكيل. كاين عندنا جوج، كاينه لا رياكسيون دو سبستيتيوشن نيكليوفيل و لا رياكسيون ديليميناسيون. اذا فاش كيكون عندنا واحد الالوجينير دالكيل اون بريزونس ديال نيكليوفيل كنلقاو سبستيتيوشن نيكليوفيل، اون بريزونس ديال واحد لا باس كنلقاو اليميناسيون. بيان سور كيكونوا دي كونديسيون اللي كيحددوا لك واش غتكون هادي ولا هادي، غادي نعرفوهم من بعد. غادي نمشيو دابا للسبستيتيوشن نيكليوفيل. سبستيتيوشن نيكليوفيل فيها جوج ديال لي رياكسيون ولا جوج ديال لي تيب غنقول. كاينه سبستيتيوشن نيكليوفيل SN1 و سبستيتيوشن نيكليوفيل 2 SN2. يعني باش نقدر انا نقول انا عندي SN1 ولا SN2، هذاك التسلسل الزمني ديال لا ريبتور ديال لا ليزون سي اكس ولا فورماسيون ديال ليزون سي نيكليوفيل هو اللي كيحدد لي واش غيكون عندي SN1 ولا SN2. الوغ بالنسبه ل SN1 كتكون في جوج ديال لي زيتاب، و كتكون لا رياكسيون ولا لا فيتيس ديال لا رياكسيون ديالها على التالي، كتكون في كتساوي هي ك فوا ار اكس. غادي نعرفوا من بعد علاش هكذا وماشي هكذا، علاش ما كيكونش عندنا نيكليوفيل ولا الكونسنتراسيون ديال النيكليوفيل في الفيتيس ديال الرياكسيون ديال SN1. بالنسبه ل SN2 كتكون في اون سول ايتاب، وتكون لا فيتيس ديال الرياكسيون ديالها كتساوي هي في تيغال ك فوا الكونسنتراسيون ديال ار اكس فوا لا كونسنتراسيون ديال النيكليوفيل. غادي نبداو بالسبستيتيوشن نيكليوفيل 1. قلنا كتكون في جوج ديال لي زيتاب. الوغ ليطاب الاولى كتكون هي الفورماسيون ديال الكربوكاتيون، وهاد ليطاب هادي كتكون لونت ايريفرسيبل. يعني هنايا كتكون عندنا واحد الريبتور هيتيروليتيك ديال لا ليزون سي اكس وكيتفورم عندنا واحد الكربوكاتيون. الوغ لا دوزيام ايطاب هي لاطاك ديال النيكليوفيل على هذاك الكربوكاتيون. الوغ هنا غيكون عندي جوج ديال لي برودوي، فورماسيون ديال جوج ديال لي برودوي في لوكا فاش كيكون هاد الكربوكاتيون يربور 3 غروبمون ديفيرون. يعني هنايا يقدر الا ضرب هذا النيكليوفيل ضرب من الفوق يعطيني واحد ستراكتور الكترونيك، تقدر تكون اس ولا ار. الا ضرب من التحت تقدر تعطيني اس ولا ار، يعني كنلقى 50% 50%. اذا هاد لا رياكسيون كنقولوا بانها رياكسيون نون ستيريو سبيسيفيك. حنا قلنا في لوكا فاش يكون عندي 3 غروبمون ديفيرون، هذاك لالوجينير دالكيل الديبار كان فيه واحد الكربون سيميتريك، كنلقاو جوج ديال لي كونفيغوراسيون. قلنا علاش كتكون عندي لا فيتيس غير سو فورم ديال ك فوا الكونسنتراسيون الكترونيك ديال ار اكس. حنا كنعرفوا بان لا سينيتيك ديال واحد الرياكسيون كتكون توجور امبوزي بار هذيك ليطاب لونت. يعني شنو الفيتيس ديال الرياكسيون ديال واحد لا رياكسيون غتحددها لي هذيك ليطاب لونت. هنايا شنو هي ليطاب لونت اللي عندنا حنايا؟ هاد ليطاب الثاني كنقولوا بانها ايطاب. اذا لا فيتيس ديال لا رياكسيون غتحددها لي هاد ليطاب هادي. يعني لا فيتيس ديال لا رياكسيون هي لا فيتيس ديال الفورماسيون ديال هذاك لو ار نيكليوفيل، هي اللي كتساوي لا فيتيس ديال الفورماسيون ديال الكربوكاتيون. دورا هاد لا فيتيس ديال الفورماسيون ديال الكربوكاتيون كتساوي هي لا فيتيس ديال الديسباريسيون ديال لو ار اكس اللي كتساوي هي في كتساوي ك فوا لا كونسنتراسيون ديال ار اكس. من هنا منين جات بان هذيك لا فيتيس ديال ولا لا كونسنتراسيون باردون ديال النيكليوفيل دون لو ميليو رياكسيونيل نا اوكان انفلونس سور لا فيتيس ديال لا رياكسيون. غنمشيو دابا نشوفوا شنو هما لي فاكتور اللي كيفافوريزيو لينا لا رياكسيون دو سبستيتيوشن نيكليوفيل SN1. الوغ عندنا الاولى هي لا ناتور ديال هذاك الالوجينير دالكيل، من بعد لا ناتور ديال السولفون، لا ناتور ديال النيكليوفيل اي لا ناتور ديال النيكليوفيج. فاش كيكون عندنا واحد لو كربوكاتيون اللي ستابل، يعني فاش كنقول ستابل يعني عارفين حنايا شنو هما لي زيفي اللي كيستابيليزيو لي كربوكاتيون، سواء ايفي اندكتيف بلس اي ولا ايفي ميزومير بلس ام. الا كانوا عندي هاد جوج في هذاك الكربوكاتيون ديالي ولا في هذاك الالوجينير دالكيل ديالي في الاول، غادي تكون عندنا SN1 بلو فافورابل كو SN2. في لوكا ديال السولفون، في لوكا ديال السولفون كيكون عندنا الا كان عندنا لي سولفون بولير بروتيك تيفافوريزيو لينا لا فورماسيون ديال SN1. علاش السولفون كيفورمي دي ليزون هيدروجين افيك هذاك لو غروبمون بارتون اللي هو لو اكس. الوغ لي ليزون هيدروجين اونتر هذوك لي غروبمون بارتون entre هذاك الغروبمون بارتون اي لي زاش ديال السولفون، elles vont polariser هذيك لا ليزون سي اكس. الا تبولاريزات عندنا هاد لا ليزون هادي غادي تدار لنا لا رupture ديالها، ومن بعد غيتفورم عندنا هذاك الكربوكاتيون. الحاجه الثانيه اللي كيديروا هاد لي سولفون بولير بروتيك كيدوروا على هذه نيكليوفيل وما كيخليوهاش تدير لابروش ديالها، يعني ما كتجيش بسرعه.
تا كيتفورما عندنا هذاك الكربوكاتيون ديالنا باش كدير لاطاك. هادشي علاش بان كنقولوا بان لي سولفون بولير بروتيك كيفافوريزيو الاس ان ا. حاجه وحده اخرى هي النيكليوفيل فيبل. لي نيكليوفيل فيبل كيفافوريزيو لينا لا فورماسيون ديال لو اس ان ا. لي نيكليوفيل فيبل نقدروا نلقاو الاش دو زون، نقدروا نلقاو الان او اش دي لوي. دابا بقات لينا لا نيكليو فوغاسيتي. يعني شنو هذاك لو غروبمون بارتون اللي عندي في لا ليزون ديال. كنا قلنا في الفيديو اللي قبل بان لا رياكتيفيتي ديال لي سي اكس كتصغر قد ما كبرت عندنا الالكترونيغاتيفيتي ديال هذاك لو اكس. يعني فاش كتكون عندي قلنا سي اي راها بلو رياكتيف ديال على سي بي ار، و سي بي ار راها بلو رياكتيف على سي سي ال، و سي سي ال بلو رياكتيف على سي سي اف. الوغ هاد الرياكتيفيتي هادي غتحدد لي واش غتكون عندي اس ان ا ولا اس ان 2. الوغ فاش كيكون عندي سي اي راه كتكون عندي لا رياكسيون اس ان 1 بلو فافورابل. يعني ملي كنتقل من سي اي لسي اف لا رياكسيون دو اس ان 1 كتولي موان فافورابل. وغنمشيو دابا نشوفوا لا رياكسيون دو سبستيتيون نيكليوفيل 2. هاد لا رياكسيون اي اون رياكسيون كونسيرتي، يعني كتدار في اون سول ايتاب. لا فورماسيون ديال لا ليزون ار نيكليوفيل اي لا ديفورماسيون ديال لا ليزون ار اكس كيداروا في نفس الايتاب، ايتاب وحده. الوغ هنايا كيكون عندي لو ار اكس ديالي، عندي لو دلتا موان في لو اكس ولو دلتا بلس في لو كربون اللي شاد في لو اكس. كتجي هذيك النيكليوفيل كتضرب هذاك الكربون ولا كتاتاكي في الكربون ديال اللي شاد لو اكس، و كيدار الديبار ديال لو اكس موان. الوغ قلنا هاد لاطاك و الديبار كيكونوا في نفس الايطاب. حيت عندنا هذاك لو اكس موان كندوزو واحد ليطا اللي كنسميوها ايطا دو ترانزيسيون. يعني كيكون فيها كتكون عندنا اونكور عندي هذاك لو اكس وشد عندي هذاك النيكليوفيل. هادو بيان سور ما تيكونوش دي ليزون لي كوفالون، كيكونوا غير دي ليزون فيرتويال. ومن بعد كيتحيد عندي هذاك لو اكس موا وكتفورم عندي لو ار نيكليوفيل. لا فيتيس قلنا ديال هاد الاس ان 2 قلنا هي ك فوا لا كونسونطراسيون ديال لو ار اكس فوا لا كونسونطراسيون ديال النيكليوفيل. هنا في هاد لوكا هادي لا فيتيس ديال الرياكسيون ديبون د لا كونسونطراسيون ديال لو ار اكس ou ديال النيكليوفيل. في لو اس ان 1 قلنا بان il dépend pas de هاد لا كونسونطراسيون ديال النيكليوفيل. الوغ هنايا il dépend de la concentration ديال النيكليوفيل ديال. الوغ هنايا لوردر ديال لا رياكسيون تيكون دو، واحد ديال لو ار اكس وواحد ديال لو نيكليوفيل. في الاس ان 1 لوردر تيكون 1 سولمون، عندنا هنايا 1 ديال الار اكس. الوغ في هاد لوكا هادي لا رياكسيون كتكون سبيسيفيك. علاش؟ حيت كيتفورم عندنا واحد البرودوي واحد، ما تكونش عندنا الميلونج ديال ار اس. الا كان عندي البرودوي ديبار فيه واحد الكربون اسيمتريك كتكون عندنا لانفيرسيون ديال ويلدان. الا كان هنايا ار كيولي عندنا هنا اس وكيتفورم عندنا برودوي واحد. داكشي علاش قلنا على انها رياكسيون سبيسيفيك. الوغ لي فاكتور اللي كيفافوريزيو لينا سبستيتيسيون نيكليوفيل اس ان 2. الا كان عندي لو ار اكس primaire كتفورما secondaire aussi secondaire. alors في secondaire راه كتكون عندي possibilité ديال réaction SN1 et le SN2 بجوج. في لوكا فاش يكون عندي primaire كتكون عندي SN2، وفي لوكا فاش يكون عندي tertiaire كتكون عندي SN1. حاجه وحده اخرى هي لي سولفون ابروتيك. الا كان عندنا لي سولفون ابروتيك ولا بروتيك ابولير كيفافوريزيو عندنا لا فورماسيون ديال الرياكسيون اس ان 2. اول حاجه كيديروا هي انهم كيسولفاتيو الكاتيون ديال النيكليوفيل، وهنايا كيرجع هذاك النيكليوفيل بلي ليبر. يعني كيولي قادر انه يمشي اتاكي هذاك لو ار اكس وكيولي بلو رياكتيف. الحاجه الثالثه هي في لوكا فاش يكون عندي نيكليوفيل فور. باغ اكزومبل ان او اش كونسونطري في لوكا ديال النيكليوفيل فور كتفورم عندنا ولا كتفافوريزي عندنا لا رياكسيون اس ان 2. اون ريزوم يعني اون اس ان 1 كتكون عندي رياكسيون اوني موليكولير دوردر 1 اوردر 1. اس ان 2 كتكون عندي اوردر 2. في لوكا ديال السولفون الاس ان 1 كيكون عندنا سولفون بولير اي بروتيك.
في لو SN2 كيكون عندنا سولفون peu polaire ou bien polaire aprotique. من بعد الجروبمون بارطون فاش كنتقلو من RI كتكون عندي لو SN1 RBR حتى هي SN1 وحنا غاديين ال RCL كنمشي لل SN2 وال RF كنمشي لل SN2. من اليسار اليمين كنفافوريزي ال SN2 ومن اليمين اليسار كنفافوريزي ال SN1. حاجه وحده اخرى ما دويناش عليها هي لونكومبرومون ستيريك. الا كان عندي لونكومبرومون ستيريك كتكون عندي SN1 هي لي فافورابل، و فاش يكون عندي لونكومبرومون ستيريك فيبل كتكون عندي SN2 هي لي فافورابل. يعني الا كان عندي لونكومبرومون ستيريك كنفافوريزي SN1 و كتكون عندنا ال SN2 دي فافورابل. حاجه وحده اخرى هي ستيريوشيمي. الوغ ستيريوشيمي هنايا كنلقاو عندي بان كاين عندي الغاسيميزاسيون، كنفورمي جوج ديال لو برودوي فلوكا فاش يكون عندي البرودوي ديبار فيه واحد الكربون اسيمتريك. هنا برودوي واحد قلنا بان هذه نون ستيريو سبيسيفيك وهذه بانها ستيريو سبيسيفيك. بقات لينا حاجه وحده اخرى اللي هي النيكليوفيل. في الاس ان 1 النيكليوفيل ما تيكون عنده حتى شي انفلونس، با دانفلونس. الاس ان 2 كيكون عنده انفلونس بويسون. الوغ كاينه واحد الحاجه اللي هي في اللوكا ديال الاس ان 1 كنقدروا يكون عندنا يعني داك الكربوكاتيون اللي تفورما عندي ما يبقاش هو نفس الكربوكاتيون، يتغيرونجا، يعني يتحول عندي من واحد الكربوكاتيون موان ستابل لواحد الكربوكاتيون بلو ستابل. باغ اكزومبل في هاد اللوكا هادي عندي CH3 CHBr et CH3. علاش هنايا قلنا بانها SN1 وماشي SN2؟ كاين عندي برومييرمون هو هاد لو BR، قلنا هنايا في اللوكا ديال BR كيكون عندي لو RBR كتكون عندي لو SN1. حاجه وحده اخرى هي لونكومبرومون ستيريك. هنا كنشوفوا بان هاد لا موليكول هادي راه اونكومبري ان بو اونكومبري. المهم هنا عندي SN1. الوغ في SN1 البروميير ايتاب قلنا هي الفورماسيون ديال الكربوكاتيون كيتفورما CH3 SCH بلس CH3. هنا كنشوف بان عندي واحد الكربوكاتيون اللي سكوندير، عندي RIR. كنشوف بان يقدر يكون عندي واحد البروتوتروبي ديال يعني واحد ديبلاسمون ديال واحد الاش من هاد البوزيسيون هادي لهاد البوزيسيون هنايا. الو اوليو دافوار واحد الكربوكاتيون اللي سكوندير غادي نولي نلقى كربوكاتيون تيرس. هنا غيولي عندي الميغراسيون ديال هذاك الهيدروجين غادي تجي CH3 SC بلس CH3 SCH2 CH3. ومن بعد غتجي النيكليوفيل ديالي ليطاب الثانيه وغيولي عندي CH3 CH3 نيكليوفيل CH2 CH3. هذه في لوكا ديال الاس ان 1. الوغ في الاس ان 2 لا ما كيكونش عندي شي ميغراسيون ولا شي ريارونجمون، اصلا ما كيتفورماش عندي كربوكاتيون. يعني هذاك البرودوي ديبار اللي كان عندي كيتحيد منه هذاك لو اكس وكيتلصق ليه واحد النيكليوفيل.